اليوم كيفاش كتشوف هاد ليفوليوشن ديال هاد لا جينيراسيون هاد؟ هي راه صراحة je la vois bien زوينة franchement là je trouve que c'est super مثلا pour Toto par exemple tu vois j'adore j'aime bien ce qu'il fait j'aime beaucoup comment la carrière d'Elo comment ça évolue انا كنشوف دابا شي ناس اللي معروفين في فرنسا اللي تيعيطوا لي ناري مون غيف نضرب مع توتو واش فهمتيني كنلقى بنادم عنده شي 15 ans d'expérience توتو راه en 3 ans مثلا il a fait فهمتيني il a fait une superbe carrière il a bouleversé le game et je trouve que c'est super فهمتيني je trouve que c'est super et j'espère qu'il y aura beaucoup plus d'artistes comme ça et que ça continue فهمتيني هادشي اللي كاين باسكو هذيك لا كونكورونس وبنادم اللي كيدير شي حاجه فور سي بون فهمتيني ملي كنشوف بزاف ديال الدراري سنور مؤخرا جي فيو سكي في لعيبات الدري كنعرفو اون بلوس وداكشي جي فيو كومون il travaille c'est voilà c'est un métier il faut فهمتيني بنادم عارف باغي et j'adore ça je respecte ça et c'est ce qui est bien dans la musique il y a pas de code il y a pas de loi اكزاكتومون ملي كتشوف انه يعني مثلا ملي يعني من نقصوا مثلا شويه ديال دوك لي بيف ولا كلاش ولا كل واحد خدام كما تنقولوا في لا كارير ديالو اوتوماتيكمون حتى الليفل طلع واحد شويه بيان سور حتى حنا اصلا كونتريرمون الامريكان كنديروا بيف هو دابا حتى انا راه دوزنا هادشي ديال البيف كنلقى دابا بنادم تيدير لك البيف تتلاقى معاك تيقول لك خويا صافا ماشي بحال الامريكان البيف كدوز في سي ان ان ما كاينش الضحك فهمتيني زعما سي دونك فوالا سا ديبون ابخي عاوتاني كاين اللي طلعوا كاين اللي كيلعبوا بداك الشيء بحال دابا لا جون جينيراسيون داك الشيء لي جون بالبيف تيطلعوا كنلقاهم كيطلعوا داكشي ديال ال 36 تيطلعوا الفولو هذا داكشي دونك انا سي اوسي ان جو سي با سي با مون تروك انايا مي المهم انت باغ اكزومبل ما كنتش كتدخل في لي كلاش وفي البيف بزاف صراحه انا ما كنتش كندخل انا كنت ملي كنت بنادم كان كيكلاشيني ولا شي حاجه كنعيط ليه ديريكت كنقول له شنو هو المشكل انا حاجه اونسيان ايكول كنجي تحت من دارهم كنصفر عليه فين اجي هبط نهضروا نديروا ما كايناش لوكاليزاسيون ما كايناش لوكاليزاسيون داكور فوالا مي كما تنقولوا يعني كل واحد كتبقى الفيزيون ارتستيك ديالو وكل واحد يعني طريقه كيفاش باغي يخدم داكشي اللي كاين حد فاصون في لا ميوزيك ولا في اي حاجه ديال لاغ ما كاينش كود كما قلت لك راه كلشي داكشي راك عارف راه داكشي ديال الله داكشي ديال الله اكزاكتومون اليوم ملي كتسمع دي رابور 98 93 زايدين في 2000 و تبارك الله خدامين شنو البلان والله ما عرفتش غنقول لك دراري جون مزيان لا نوفيل جين انا في اخبارك ملي كيقولوا لي تزادوا انا راه كيجيو عندي كيجلسوا كنشوفهم ضاربين اللحيه كيصحابني عندي شي ثلاثه كيصحابني عنده شي 3 الوليدات 30 عام ساعه في الاخر كيقول لي لا راه 21 او 22 انا هو كنحس براسي شارف سي فري كما تنقولوا دراري خاطفهم طوله واحد شويه انا بارمي لي بروجي اللي جايين دابا ديك كان واحد لو تراك اللي غادي يخرج وكان مع ياكوزا وارافال جو بونس اكزاكتومون دابا هو سي درنا واحد الالبوم ام بي ام في بليزيور تراك شي 8 تراك ومنهم هذاك لو تراك سميتو الزنقه افيك ياسير ارافال ياكوزا وانايا et la prod c'est واحد le beatmaker سميتو ماتياس لو لابيل كاين مونكي بيزنس ميوزيك وكاين اوتشو كواترو واحد لو لابيل اخر هو البرودكتور ديال ارافال داكور حتى لو ستيل يعني كما تنقولوا طراب ويعني الستيل ديال دابا بقيت كنشوفوا بزاف هو فر كما تنقولوا بزاف دي رابور اللي تيرابيو بالاول سكول شويه وتيرجعوا للور واش ما خدامش في هذه الوقيته ولا ما واكلش اون فيت شنو كاين لا كاينين شي واحدين مثلا نسيو مثلا مازال هو تيرابي بستيل قديم وكاين واش فهمتيني كاينين شي واحدين اللي انا مثلا انا تنضرب مره اول سكول ما عنديش مشكل غير يفو سافوار سو سادابتي سو ريانفونتي فهمتيني سي ديتر اوريجينال حيت كاينين شي وحدين اللي كيبغيو هذاك الاول سكول ديال شحال هادي بلو ميم ستيل ما خدامش دابا كيبغيو يبقاو سافو دير انت خصك تضرب سروال عريض كيما اليبوك ما يمكنش دابا ولات سليم فهمتيني خصك تادابتا تنجح داكشي اللي كاين بنادم اللي غيبغي يدير هذاك اول سكول ديال شحال هادي ما غيدير والو ما غيشدش فريمون بوبليك يعني تو بونس كو كل وقيته كيما تنقولوا داكشي اللي كاين مازال في امريكان سي اون اوتر هيستوار فهمتيني في امريكان تقدر دير اول سكول ديال شحال هادي وتقدر يكارطوني دابا حيت عندهم فريمون واحد لا بانيل تري لارج فهمتيني بارابور سي لو سول بي اللي يقدروا يديروا اول سكول ويديروا بوم داك اليوم معانا الهوفر اي يلا دابا غادي نمشيو واحد الفقره ديال شوف ما غاديش ليا فولو ان فولو ولا شكون كتفولويش شكون كتفولويش ولكن تاني غير لافي ديالك في كلكو نو مشينا سير فولو ان فولو اي يلا دونك كاين بزاف ديال سير انا نقول لك فولو ان فولو سير انا يلا ولكن شكون هما اللي بدا كاين لي زارتيست اللي انت كتفولويهم بعدا عليهم
كاينين بزاف ما حافظهمش فهمتيني مي كاع كيبان لي لك في زعما دائما اللي في المغاربه زعما ولا لا مغاربه برا اللي كان الصراحه اي واحد عزيز عليا فهمتيني كنفولوي وكاين واحد اللعيبه مره كيكون شي واحد عزيز عليا كنفولوي كيفولويني كيحيد لك فولو ملي كيحيد لي الفولو تنحيد لي انا الفولو مالنا حنايا لا ولكن زعما ما تبغيش ندير البلان لا ولكن علاش زعما تحيد فولو ما فهمتش ايماجين بنادم صاحبي عشيري فهمتيني ضربنا ماشي تراك ولا جوج ودو جور او لوندمان كيقول لي اخويا راه سي بوغ ترافايي ليماج ولا ما عرفتش تنقول له هو ترافايي ليماج ولا صريح ما عرفتش ما فهمتش البلان يلا غنعطيك كيلكو نون تقول لي واش فولو ان فولو سير مشينا يلا قلنا ام دوك فولو ياك اه سلام على الله لقينا بوصف شنو شكون بوس بوس انس بوس انس فولو مم. اه بوس انس اللي كان معاه كيمات ديال اليامات بيز مع كاويد بيز يا لا كان الدري واعر داكور الا قلت لك الصارمان سعرمان فولو ما عنديش مشكل مي واخا ان فولو ما زعما ما بقيتش كنتلاقى معاه ما بقيتش كنهضر معاه مي صاحبي هو عزيز عليا صارمان كرياتيف ودري كرياتيف دري بخير داكور الهابلو فولو كابريس فولو وينزا فولو دراغانوف فولو واخا سافو با دير كو فولويهم كاملين ولكن كاملين ما عندي حتى شي مشكل معاهم وعزازين عليا تنهضروا الموسيقى ديالهم لا ميوزيك ديالهم تتعجبني داكور ابخي كاينين شي واحد مابقاش تيرابي وزعما كابري صافي لونطون مي كنهضروا فهمتيني المهم انا كنفولو بنادم كيما قلت لك مره كتلقى شي واحد ما مفولويكش كتانفولو حتى انت عادي حنا نركبوا هذيك العياقه هانيه كاينش مشكل لا قلت لك فالد فولو اس اش فولو تبارك الله عليك دراغانوف فولو تاني فولو عزيز عليه لا ميوزيك ديالو ايلي الصراحه ايلي واخا كنعرفها بيرسونيلمون ديجا جات ستوديو مع حليوه وداك الشيء وظريفه مي ستيل ما عرفتش ان فولو غادي نقول حيت ماشي الهيد ديالي مي جو سوبورت جو ريسبكت ويست فولو ا فون حليوه bon je vais dire un follow pour le personnage ماشي على la musique ديالو انا واخا هكاك je respecte beaucoup ce qu'il a fait و grâce à lui كاين بزاف لي en place دابا اليوم دونك غنقولوا فولو حتى هو راه زعزع الموفمون مغربي داكور l'artiste follow mais un follow غادي غنقول لك فولو l'artiste follow pour la musique mais personnellement حيت كنعرفو غنقول ان فولو حيت سمعت واحد الهضره المهم شنو هضرت شي حاجه بغيت نقرب المهم سمعت شي هضره في ظهري شحال هادي سمعت واحد الهضره في ظهري المهم اليامات طوطو اليامات هذاك الشيء ديال زاوا داك الستونات سمعت واحد الهضره وانا ندير ان فولو راه كان عندي الكونتاكت ديالو نيت اون بون تيرم وداك الشيء ساعه ما فهمتش علاش دونك درت ان فولو داك الشيء داكور لانكو فولو عزيز عليه بزاف الدري وفي شكل داكور ونساليو بالسوفكو موتش فولو صوفكو سولو غنفولو غنعاود فولو عاوتاني تزيد فولو تبارك الله عليك ولا هوفر اللي سالي به لوفر غنفولو خويا ما عنديش مع السيد هادشي يهضر القروده وداك الشيء ما عنديش مع القروده يا خويا القروده الراس ديال لافيل ديال يلا تا هو السيد يلا غنسمعوا دابا تا هو سبعتون يا كيفاش كيجيني مزيان سبعتون كيجيني مزيان نفس الهيت ما تبغى كلشي فولو شوف لا صراحه انا كلشي فولو انا غير شوف سي اون شوز سامبل نقدر نقول لك انا لا بليبار ديال الناس اللي قلتي ليا من غير فالد لا بليبار دوك الناس كانوا مفولويني مني انا عندي هذيك لابليكاسيون كتقول لي هذا مابقاش كيفولويك تنحيد الفولو هادشي اللي طرا دونك لا بليبار ديال هذوك الناس كانوا مفولويني كنت مفولويهم ويمكن دابا الا ما كنتش فولو حيت داكشي اللي كاين شوف سي نورمال عادي بحال قلت لك السلام وما جاوبتينيش صافي عرفت راسي شنو كاين بغيتش نعرف علاش ولا كيفاش تو جو مون فو يا با سوسي دونك ماشي مشكل نو يا با بروبليم بيرسونيل صراحه المهم هو كان بلوكي ملي كيكون اللعيبه تنبلوكي انا ما قليل فهمتيني كاين اللي محيد الانستغرام ديالو حتى هو وكاين اللي مبلوكيني كاين اللي عنده مشكل معايا مبلوكيني ما نقدرش نفولوي دونك هادشي اللي كاين عادي زعما كيوصلوا المشاكل حتى للدرجه هذه كيوصلوا المشاكل مره ما بقيت واقف ملي كتلاقى معاه بيرسونيلمون تيبقى يهضر معاك شنويه فهمتيني تيهضر معاك لا اخويا راه غير انا فهمتيني كيبقى يتفتف عليك صافي دونك هاني اخويا القضيه انه ما خدامش ابيك ملي كنقولوا ديما تيكونوا لي زارتيست يكولابوري مع بعضياتهم اوتوماتيكمون في هذا الشيء كيخلي الموسيقى تقدم ما كاينلاش انه زعما لي ابونمون راه كاين دابا يدير زيرو ما مفولو حتى شي واحد هاد اللعيبه هي هذاك ستيل زعما راه غادي نتكونسونطرا على راسي وما عاوتاني
كيكون ترونكيل لو ماك كيبقى نوتر ماشي ديك اللعبه ما كيفولوي حتى واحد فهمتيني ما كاينش ديك اللعبات لا ديك القضيه هي مزيانه شوف هي احسن شوف هي احسن تفولوي كاع اللي كيعجبك ولا ما تفولويش ولا ما تفولوي حتى واحد هانيه جو كومبرون باش ما يجيبش المشاكل جو كومبرون ابخي هذيك اللعبه ديال هذا ما غنفولويش حيت مخاصم مع صاحبي اللي ما فهمتش دابا شوف ولات الموسيقى ولات في انستغرام ولا كتجبد المشاكل يعني غير كما تنقولوا ريزو سوسيو كيديروا كيدير البلبل. انا جو بونس شوف لا فورس سي لو بارتاج سي لا كولابوراسيون سي كدير فيتشرينغ مع واحد تعطيك بوبليك ديالو كتعطيك بوبليك ديالك و جو بونس كو يفو با رونتري في هاد اللعيبات وخصنا ديما حنا نتونسو سورتو مثلا بيناتنا دابا المغاربه وداكشي فو كون دون لا فورس كون بارتاج كون موا جو تروف مثلا جو تروف كي با سيت بارتاج فهمتيني مثلا كاين بنادم تنبارطاج انا ديما حيت كتعجبني الموسيقى ديالو انا تندير شي حاجه ما كنتسناش ان روتور مي من بعد شنو كنخرج تراك تيبقى يصيفط لي ميساجات ناري تراك واعر ناري ما عمرو ما بارطاجاش Tu vois ce que je veux dire donc كاين بنادم درت مع فيتشورينغ وما كيبارطاجيش هذاك الفيتشورينغ دونك كتلقى مره كاين هذاك المرض في الراس فهمتيني ما كتفهمش علاش مي بون سي با غراف سا في بارتي دو راب جيم انت ما عندكش مشكل بيس انا ما عنديش مشكل داكور اصلا الشعار ديال لابيديك قروضه فهمتي دونك عادي ماشي مشكل باغمي زيكسبيريونس درتي مابقاش بزاف ديال الوقت يعني سي كو مثلتي ودخلتي الدومين ديال السينما ودرتي با مال دو رول دونك تكلمنا شويه على دابا الصراحه او ديبي انا كنت كندير تياتر عزيز عليا السينما انا كبرت الوالد كان عنده كلوب فيديو كنت صغير اول كلوب فيديو في المغرب تقريبا على ايبوك تنقول لك دونك انا كبرت بلي فيلم وداك الشيء افون كيعجبني السينما شفت جيم كاري دير ليا ستاني صافي من بعد درت واحد بديت كندير دي سيلوات دي فيغوراسيون لعيبات درت دو تياتر بديت كنمثل في دي بتي تروك ماروكان درت بزاف ديال الافلام مع المغاربه انا صراحه جاريتي باسكو السينما ماروكان سورتو في هذيك ليبوك سيتي كومبليكي درت دي فيلم هنايا درنا كومبليكي ولا سيتي بروبليم دو سيناريو بروبليم سيناريو بروبليم دو باي بروبليم ديال بزاف ديال اللعيبات ما كتبقى 3 ايام واقف في البرد فهمتيني كترعد ما مسوقش ليك بنادم الوغ كنت هو المهم اي فينالمون j'ai commencé à faire des trucs avec les Français, faire le Kaboul Kitchen, j'ai commencé à faire avec des Américains des trucs. J'ai vu qu'il y avait plus d'argent, qu'il y avait plus de, on va dire, qu'ils respectent plus l'artiste. J'ai fait The Spy, j'ai fait un petit rôle de The Spy, la suite, des trucs en France, des Homeland dernièrement. J'ai fait le film Sherry, des cascadeur fille ou caractère, Tom Holland qui dit Spider-Man avec l'acteur de Spider-Man مازال ما خرج سميتو شيري في نوفل اون درنا هادشي دونك جو دي اكسبيريونس في امريكان سنايبر شفت برادلي كوبر حدايا كلينت ايستوود فهمتيني 2 موا هذا هو الخلاص ديالي فهمتيني دونك فرونشمون جو اون اكسبيريونس مازال ما جي با يو ان فيت لوبورتونيتي مازال باش ندير فريمون ان رول واخا لعبت في ماروكان هنا درنا تابي روج لعيبات وشيات مي مازال j'ai pas eu encore l'opportunité mais j'adore le cinéma c'est pour ça d'ailleurs que je fais de la voix off c'est ce que je fais là je fais du doublage pour des films des séries داكشي pour la France en attendant de trouver un bon rôle شي واحد اللي غيشدني ما عرفتش نشوفوا المهم انا j'aime ça le cinéma la musique je kiffe d'accord les projets مغاربه ديال المغاربه جونغ الا كانوا كاين واحد لو بروجي سميتو عفينه خرج l'année dernière خرج في لا فان لاني ديرنيير في عزيز داداس في سوني عكاشه في فهد بن شمسي برودوي بار ياسين رياليزي بار ياسين موروكو صاحبي لي رياليزاتور فيلم زوين فيلم واعر تدار في فرنسا في طاليان في المغرب في صربيا تورنا بزاف اللعبات المهم سي ان فيلم سبيسيال مي سوبر avec de très belles images et vraiment j'invite les gens à aller le voir. Voilà, il y a de très belles expériences quand même, je regrette rien du tout ça là. D'accord, mais tu peux faire les deux par exemple, دابا مثلا شي cinéma en même temps chez clip ديالك ديال الراب ou cinématique etc. Bien sûr. J'aimerais d'ailleurs j'essaye de trouver des bons réalisateurs. Alors on devait faire ça avec plein de gens, Ali Mejboud à l'époque ou là Yassine Fennan ou la bzaf ديال الناس كنا غنديروا هادشي. Justement un réalisateur on fait un truc film, fiction, clip. Mais ça s'est pas fait finalement. On va peut-être faire ça avec Yassine Morocco. Question de budget ou la question de... Ah, c'est question de temps. Avec le réalisateur maintenant qui brille des Chine. دابا وي دابا خصنا نضربوا عليه ماسك ونمشيو مي بون كتلقى بنادم مشغول وكيدير افلام كيدير دي بروجي ومن بعد مره كيكون بنادم تابع الصرف حيت سي ان دومين كوميم كومبليكي وملي كتلقى راه كاين طرف الخبز تتمشي كتمشي دونك دوكو سي فوالا مي سا فا سفير ان شاء الله سا فا سفير ان شاء الله ان شاء الله وكنتمناو انه يعني كما تنقولوا بلان سوكسي وكاع الاعمال ديالك ولي بروجي ديالك ميرسي بوكو خويا كما تنقول نشوفوك في الاعمال المغربيه وفي الفيلم وفي حتى في الفيلم ديال السينما وان شاء الله باسكو كما تنقولوا كاين ميرسي كاين لا بريزونس